Jesus has come back. أعزائي المشاهدين، مشاهدي قناة البشارة السارة في كل أنحاء العالم، برحب بكم مرة تانية في تفسير سفر الرؤيا في برنامج جرس إنذار. والنهاردة هنكون في الحلقة 21 من هذا التفسير. اليوم هيكون الأصحاح الخامس من سفر الرؤيا، وهنبدأ نتكلم فيه يعني من بدايته من الأول، وهنقرأ الأصحاح الأول وبعد كده هنبدأ نشوف موضوع الأصحاح ده. يقول الكتاب فيه رؤيا 5: ورأيت عن يمين الجالس على العرش سفرا مكتوب من داخل ومن وراء، مختوما ب7 ختوم. ورأيت ملاكا قويا ينادي بصوت عظيم: من هو مستحق أن يفتح السفر ويفك ختومه؟ فلم يستطيع أحد في السماء ولا على الأرض ولا تحت الأرض أن يفتح السفر ولا أن ينظر إليه. فصرت أنا أبكي كثيرا، لأنه لم يوجد أحد مستحقا أن يفتح السفر ويقرأه ولا أن ينظر إليه. فقال لي واحد من الشيوخ: لا تبكي، هوذا قد غلب الأسد الذي من سبط يهوذا أصل داود ليفتح السفر ويفك ختومه ال7. ورأيت فإذ في وسط العرش والحيوانات ال4 في وسط الشيوخ، وفي وسط الشيوخ خروف قائم كأنه مذبوح، له 7 قرون و7 أعين، هي 7 أرواح الله المرسلة إلى كل الأرض. فأتى وأخذ السفر من يمين الجالس على العرش، ولما أخذ السفر خرت ال4 حيوانات وال24 شيخا أمام الخروف، ولهم كل واحد كيسارات وجامات من ذهب مملوءة بخورا، هي صلوات القديسين. وهم يترنمون ترنيمة جديدة قائلين: مستحق أنت أن تأخذ السفر وتفك ختومه، لأنك ذبحت واشتريتنا لله بدمك من كل قبيلة ولسان وشعب وأمة، وجعلتنا لإلهنا ملوكا وكهنة، فسنملك على الأرض. ونظرت وسمعت صوت ملائكة كثيرين حول العرش والحيوانات والشيوخ، وكان عددهم ربوات وألوف قائلين بصوت عظيم: مستحق هو الخروف المذبوح أن يأخذ القدرة والغنى والحكمة والقوة والكرامة والمجد والبركة. وكل خليقة مما في السماء وعلى الأرض وتحت الأرض وما على البحر كل ما فيها سمعتها قائلة للجالس على العرش وللخروف البركة والكرامة والمجد والسلطان إلى أبد الآبدين. وكانت الحيوانات ال4 تقول أمين، والشيوخ ال24 خروا وسجدوا للحي إلى أبد الآبدين آمين. في بداية هذا الأصحاح هنشوف أن أصحاح 5 من سفر الرؤيا هو مرتبط بأصحاح 4، يعني يعتبر أصحاح 4 وأصحاح 5 هم أصحاح واحد. ليه؟ لأن يوحنا بداية ما صعد إلى السماء بدأ أنه هو يشوف الباب المفتوح، ويشوف العرش، ويشوف قوس قزح فوق العرش بشبه الزمرد، ويشوف ان قدام العرش فيه 7 مصابيح نار، ويشوف بحر زجاجي مثل البلور، وبيخرج من العرش طبعا بروق ورعود واصوات زي ما اتكلمنا. وفي موجود حوالين العرش ال4 حيوانات اللي هم المستوى اللي هو جنب العرش على طول، يليه 24 شيخ اللي هم جالسين على ال24 عرش، وهم لابسين ثياب بيض ومكللين بإكاليل من ذهب. وبعد كده يقول يعني كده كان ده أصحاح 4. وبعد كده يقول ورأيت، يعني في نفس المنظر وهو يوحنا بيبص على المنظر ده وعلى عرش الآب بيشوف، يقول ورأيت، يعني بعد ما شفت دول شفت حاجة تاني. فإذا 4 و5 يعتبر أصحاح واحد، لكن هنشوف فيهم رؤيتين. وبعدين لما نبدأ يقول الكتاب ورأيت عن يمين الجالس، أول حاجة نمسكها كلمة ورأيت، وهنا واو العطف أول البداية، يعني شفت رؤية تانية بعد الرؤية الأولانية اللي شفتها. دي بتوصلنا لحاجة، إن الإنسان المؤمن لما الرب يديله نور، لما يتمسك بالنور ده يبدأ بعد كده الرب يديله نور تاني.
اما اذا اهمل في النور الاولاني، الرب اذا عايز يقول له يعني مثلا ايه، انت اتمتعت بالنور الاولاني عشان ادي لك النور الثاني. عشان كده بيقول ورأيت، بعد ما شاف الرؤيه الاولانيه شايف حاجه تانية، شايف رؤيه تانية. فهي كده هو النمو بالنسبه للمعرفه هو بيمشي بالطريقه دي، اني لما الرب يديني نور امسك فيه واقدره، واعرف ان دي حاجه حلوه وحاجه مهمه، مش حاجه يعني ملهاش قيمه، لكن اعرف ان دي حاجه ليها قيمتها، واشكر الرب ان الرب نور عينيا في الحته دي. لان احنا طبعا موجودين عشان نتعلم وعشان نعرف وعشان نستفيد وعشان ناخد حاجات كتيره. احنا طلعنا في حاجات ورثينها، في حاجات يعني اتعلمناها، في حاجات لقينا نفسنا احنا الوضع واخدنا بهذا التعليم وهذا الامر. لكن لما الرب يجي بعد كده بنور جديد، ابدا اقدر هذا النور، وابدا احب هذا النور، وابدا اسيب الفكره القديمه بتاعتي اللي كانت مبنيه على عدم معرفه، وابدا امسك في النور الجديد اللي الرب عطوه لي، ودي بقى سبب البركه وسبب النمو. اما اذا وقفت عقلي وصممت ان لا، هو ده اللي انا طلعت عليه، هو ده اللي انا عشت عليه، هو ده اللي انا فهمته، هو ده اللي انا كنت يعني كلنا طالعين عليه وكل الناس بتقول عليه، هجف، مش هيبقى ورا ايت، مش هيبقى فيه بقى واو العطف اللي بتاعه ورا ايت. فالحته الاولانيه اللي لازم نستفيد منها هنا ان النور، يعني الرب لما كتب او لما ارسل الكتاب وارسل النور ده لينا، ما ارسلوش حته واحده ودفعه واحده، لكن حتت واحده بعد واحده، واحده بعد واحده. ليه؟ عشان نقدر نستوعب ونقدر نمشي مع هذا النور، لانه صعب ان هو يعني نعرف الامر مره واحده. عشان كده يوحنا يقول هذه الكلمات ورأيت عن يمين الجالس. يعني هو لما بص على العرش كده في 4 بص لقى في حته تانية، وكأن الروح القدس من جواه لفت نظره وقال له طيب بص على يمين العرش هنا هتشوف حاجه تانية. فراح باصص كده يوحنا عن يمين الجالس على العرش، وجد ايه؟ وجد سفر مكتوب من داخل ومن وراء مختوم ب7 ختوم. طيب، أول حاجة هنا هنشوف إن أصحاح 5 في يعني حوالي 4 أقسام. إيه هي؟ أول حاجة إن يوحنا شاف العرش، السفر اللي هو العرش والسفر موجود عن يمينه. شاف بعد كده في ملاك بينادي بيقول مين يقدر يفك السفر ده. ومش معنى فك السفر ان هو يعني هيشيل حاجه ويفكها، لكن هنتكلم فيها باستفاضه برضو ونشوف الموضوع ده ليه. نمره 3 نشوف يوحنا انه بكى لان ما لقاش حد يفك السفر ده. نمره 4 هنشوف اني هيشوف الخروف المذبوح عن يمين العرش، وموجوده ال4 حيوانات وال24 شيخ. هنشوف بعد كده رؤيه الملائكه الكتيره اللي كانت موجوده وكانت بتسبح الرب وكانت بتسجد امامه وتخر قدامه. يبقى اذا هنا اول حاجه انه ان المسيح لما صعد، يقول الكتاب انه صعد جلس عن يمين الاب وجلس عن يمين العظمه. وليه السفر لقاه مكتوب ان هو في يمين الجالس؟ الحته اليمين هنا دايما تشير الى القوه، يعني محطوط السفر ده محطوط في مكان محفوظ، في مكان العظمه، يعني ما حدش يقدر يجي عنده ولا حد يقدر يلمسه ولا حد يقدر يفتحه ولا حد يقدر يعرفه. وهنشوف بعد كده يعني ايه السفر المكتوب من داخل ومن ورا ده. فالسفر ده كان مهم جدا، لانه ده بخلاف يعني سفر تاني كان في شافه يوحنا برضو، بس ده السفر ده كان مع ملاك، ما كانش في يد الله، ما كانش بجوار عرش الله في يمين العظمه. الناحيه الثانيه لما الكتاب بيقول انه شاف السفر ده على يمين الجالس، مش في ايد او يمين الجالس، لان لو في ايد يعني خايف ان حد ياخده، لكن في اليمين هو محطوط في مكان العظمه نظرا لاهميته ونظرا لان ما موجود به من محتويات هذا السفر، وفي نفس الوقت ما حدش يقدر يقترب منه. وهنشوف دلوقتي الموضوع ده يعني ليه ما حدش قدر يفتح السفر ده. وعشان كده بيقول الكتاب ان السفر ده مكتوب من داخل ومن وراء. معروف ان السفر ده عباره عن درج
او عباره عن ورقه طويله وبتتلف، وكانوا بيعملوها زمان في الرسائل، وكانوا يختموها زي ما يكون مختومه كده بالشمع الاحمر. لكن هنا كان السفر زمان كان يتكتب من صفحه واحده، والصفحه الثانيه تبقى يعني بيضه، بس هنا يقول لك ايه؟ من داخل ومن ورا. يعني ليه من داخل ومن ورا مكتوبه من ناحيتين؟ لان اولا الاحداث اللي موجوده في هذا السفر او في هذا الدرج احداث كتيره، دي نمره واحد. نمره اتنين، ان السفر يبقى مكتوب من ورا ومن الداخل، معنى انه كده ما فيش مكان حد يقدر يزيد على الحاجات اللي موجوده في هذا السفر اللي عارفها الرب، ومفيش مكان حد يقدر يلعب بيه. يعني ده فهو محكم من كل ناحيه ومليان احداث من كل ناحيه، وده اللي شفناه فيه ان هو قدام العرش فيه هيفسر بقى البروق والرعود والاصوات، هي جايه من هذا، هنشوفه في هذا السفر. بعد كده بيقول مختوم ب7 ختوم. طبعا هنا لما بيقول 7 دايما 7 بتشير الى الكمال، فهو المكان او الختم ده، السفر ده مختوم بكل يعني يقينيه وفي كمال السريه. ليه ان هو مختوم؟ لان طبعا ده من ناحيه ان هو من ناحيه الخالق كسريه بالنسبه ضمان محتوياته وعدم تغيير احكامه. النمره 2 من ناحيه الحاكم نفسه صاحب السفر ده فمختوم عليه. من ناحيه الانسان كمان اللي هو محكوم عليه، السفر فيه اسرار محدش يعرفها ولا ليه حق ان هو حد كان بيعرفها. السفر كمان مختوم لانه محدش يفهم اللي جواه، وده كان زمان حصل الكلام ده مع دانيال. لما نشوف مثلا في دانيال 12:8، لو جينا لدانيال 12:8 هنشوف نفس الموضوع حصل برضو مع دانيال بنفس الطريقة. لو قريناها في دانيال، يقول الكتاب هنا فيها في عدد 12 في اصحاح 12 وفي عدد 8 و9، يقول الكتاب: وانا سمعت وما فهمت، فقلت يا سيد ما هي آخر هذه؟ فقال: اذهب يا دانيال، لأن الكلمات مخفية ومختومة إلى وقت النهاية. كان دانيال عايز يعرف الموضوع، فقال له: لا، ده الموضوع مكفول عليه، ده لما يجي الوقت بتاعه هيتعرف، لكن ده مش وقته. فكلمة ان هنا مختوم يعني دي حاجة سر موجود بس مش مفهوم، ما جاش وقته دلوقتي. هيجي الوقت فين؟ لما طبعا يوحنا صعد وبدأ ان الرب هيفك الأختام دي، وبدأ ان الرب يشرح ما في السفر واللي جواه. الحاجة الثانية ان لما بيكون موجود عن يمين العرش، ده معناه ان دي في حراسة مشددة، يعني الحراسة دي مشددة جدا، عشان كده يقول يمين الجالس على العرش. ده لو قرينا مثلا في متى 27 في عدد 62، متى 27 نشوف كده الكتاب بيقول فيها ايه. متى 27 وفي عدد 62: وفي الغد الذي بعد الاستعداد اجتمع رؤساء الكهنة والفريسيين إلى بيلاطس قائلين: يا سيد، قد تذكرنا أن ذلك المضل قال وهو حي إني بعد 3 أيام أقوم. في عدد 66: فمضوا وضبطوا القبر بالحراسة وختموا الحجر. فإذا هنا الختوم هي ضمان وحراسة للأمر اللي جوه، ما حدش بقى يقدر يجرب عنده. طيب بعد كده يقول الكتاب في الآية الثانية اللي بعديها: ورأيت ملاكا قويا ينادي بصوت عظيم: من هو مستحق أن يفتح السفر ويفك ختومه؟ طبعا الرسالة أو السفر اللي هو موجود أو الكتاب اللي هو موجود ده، وقف ملاك ونادى بصوت عالي. طيب ليه بينادي الملاك بصوت عالي؟ الملاك طبعا هنا عايز يسمح كل اللي موجودين قدام العرش من ملائكة ومن حيوانات، ويوحنا كمان يسمع، فالصوت للكل، وكأنه ده نوع من التحدي، وعايز يقول فيه مين عنده استعداد يقدر ان هو يفتح السفر ويفك ختومه. طيب هل
معنى ذلك ان طبعا احنا عارفين ان السفر ده عباره عن ورقه طويله كده ومطويه ومختومه بالسبع اختام، بس هل معنى ذلك ان مفيش حد يقدر يروح فاكك الختم ده؟ يعني كده طب ما دي سهله اي حد يعملها. هو المقصود بيها مش كده ان هو من هو مستحق ان يفتح السفر، لكن عايز يقول مين هو اللي يقدر ان هو يتمم اللي موجود جوه السفر. مين هو اللي يقدر يعني يكون عنده المسؤولية ان هو يكون بيها بيحصل الامور اللي هتحصل والضربات اللي هتحصل والامور اللي هتحصل. مين عنده استعداد ان يمشي الامور دي كلها بنظامها بتوقيتها بالبرنامج اللي محطوط؟ مين عنده السلطة ان يعمل كده؟ مين يقدر يعمل الموضوع ده؟ فما فيش حد طبعا يقدر يعمل الامر ده. مش معنى ذلك انه يفتح السفر ويفك ختومه يعني هيروح هيش الختم كده ويروح فاتح السفر كده، لا مش هو ده المقصود. المقصود بيه مين يقدر يتمم الافكار بتاعه الله اللي حاططها في هذا السفر، مين يقدر يمشيها واحدة بعد الثانية بدون ما يحصل خلل في الكون وخلل في العالم، مين يقدر يعرف الأمور دي هتمشي إزاي وتوقيتها هيكون إزاي وإمتى وفين والموضوع ده هيجي إزاي. ده موضوع كبير. فالسفر فيه أسرار مستقبلية وفي أحداث مستقبلية، كل حاجة ليها وقت بالثانية وبالدقيقة وبالساعة وباليوم. فمين عنده المسؤولية انه يقدر يعمل كده؟ عشان كده الملك صرخ بصوت عظيم: من هو مستحق ان يفتح السفر ويفك الختوم الاسرار بتاعته؟ مين اللي يقدر يعمل كده؟ فيقول الكتاب: فلم يستطيع احد في السماء ولا على الارض ولا تحت الارض ان يفتح السفر ولا ان ينظر اليه. هنا يوحنا بيشاهد الموضوع وواقف يتفرج وشايف السفر موجود وشايف ان هو في مكان محكم، مكان ما حدش يقدر يقترب منه ولا حد يقدر ان هو يفتحه ولا يفك الختوم بتاعته ولا حتى يبص عليه. فمين اللي هيبص على احكام الله؟ ومين اللي هيتكلم على احكام الله؟ ومين اللي هيقول دي ودي لا؟ لا، اللي عامله ربنا واللي مرتبه ربنا بالنسبه للاحداث اللي جايه هي اللي هتكون وهي اللي هتمشي، سواء الانسان رضي او لم يرضى. ففي امور عشان كده الرب في محبته ورانا وعرفنا، فما اصبحش الموضوع النهارده بقى السفر مكتوم ومختوم، بقى الحاجات اللي هي مكفوله بدات الرب يفكها لنا وبدا الرب يعرفها لنا. عشان كده تلاقي ناس لغايه النهارده الكتاب المقدس بالنسبه لهم سفر ومختوم عليه اختام، مش قادر يفهمه لانه مش عايز ان هو يطلب الرب يسوع اللي هو ليه وحده السلطان انه يفتح الختوم دي ويعرف ويوريه. ده نتيجة ايه؟ لانه زي ما قال الكتاب يعني شعب يكرمني بشفتيه اما قلبه فمبتعد عندي. فما عندوش الشهوة، ما عندوش ان هو يقول للرب: يا رب انا عايز اعرف وعايز افهم في كل الاختام بتاع الكتاب المقدس. لان في ناس كتير تقول لك لما بقرا الكتاب ما بفهمش حاجة، ولما بقرا الكتاب بنعس، ولما بقرا الكتاب ما بقدرش اوصل لحاجه، وسفر الرؤيا ده سفر صعب والكلام اللي فيه صعب ومش عارفين نوصل له فين. كل الامور دي كلها دي امور يعني اسباب مش هي الحقيقه. هي الحقيقه ان فيها ان انت مش طالب ومش راغب انك تطلب من الرب وتنكسر قدامه انك انت عايز انه يفك لك الاختام اللي على السفر وعلى الكتاب عشان تفهم وعشان تنور عليك. وبعدين في ناس عندها مفهوم خطأ اللي هو ايه؟ ان الجثث بس هم اللي يكون عندهم النور ده وهم اللي يشرحوا الكتاب، احنا ملناش دعوة. مين قال لك كده؟ وهل تفتكر ربنا يعني لما انت بالمفهوم ده هيقول لك ايوه صح؟ لا، لان الكتاب يقول فحصين الكتب، يعني فتشوا الكتب. الكتاب كلمنا والرب كلمنا كتير في حاجات كتيره بالموضوع ده. فشيل من ذهنك فكره انك انت مالكش دعوه والجسيس هو اللي عنده كلمه الله وهو اللي يفهم وهو اللي يقول واحنا مالناش دعوه واحنا بس اللي علينا نقول امين وخلاص. لا. وعشان كده ارجع واقول تاني مره تانيه ان بولس الرسول نفسه قال ان اهل بريه اشرف من تسالونيكي لانهم كانوا يفحصون الكتب كل يوم هل الامور دي صح ولا مش صح. فانا بقول لك على حاجه،
اسمع من كل الدنيا، لكن عندك كلمة الله وانت مسؤول انك تشوف وتدور وتبحث، دي مسؤوليتك. والرب هيدي لك فهم وهيفك لك الاختام، الختم اللي مكفول ده هيفكه لك وهيعرفه لك بالروح القدس جواك، فتلاقي الروح القدس هيعرفك ويعلمك ويدربك ويدي لك نور وتقول واو الحتة دي صح انا ما كنتش فاهمها. اما اذا انت بقى يعني رميت الحمل وعايز تخلي نفسك من الموضوع والمسؤولية، فانت تشيل حمل نفسك، بس ده مش هيمشي مع ربنا يعني، لان ده مش تبع كلمة الله، والرب ما قالش الكلام ده، لكن اعطانا فرصة وقال انا مستعد افتح لك السفر او افتح لك النور اللي في كلمة الله اذا كان عندك استعداد وشاف فيك الرب انك بتقدر كلمة الله. فمش موضوع انك كده يعني ماشي انا عايز اعرف، لا لا لا، اذا شاف الرب فيك انك انت راغب في انك تفهم كلمة الله وتحب كلمة الله، الرب هيوريك وهيعرفك ويبقى عندك معرفة. لان كان يعني زمان لما كنا نطلع خدمة كرة كنا نشوف ناس يعني مش متعلمين، ما عندهمش ثقافة يعني، لكن كانوا في كلمة الله متنورين. وفي ناس كانت ما بتعرفش تقرأ، ما تعلمتش انها تقرأ، ودي انا شفتها بعناية وعاشرتهم، وطلبوا من الرب انه يقرأ الكتاب، والرب فتح بصيرتهم وبقى يقروا من الكتاب، ولو جبت له جورنان بعد كده ما يعرفش يقراه لكن يقرا كلمة الله. فالله يبص لاشتياق القلب وما تتعلقش بغيرك، لو غيرك عنده الرأي ده هو مش هينفعك، سيبك منه، لكن روح لكلمة الله وعيش، لأن دي أبديتك ومحدش هينفعك في الأبدية حتى لو أقرب الناس إليك. ففرصتك دلوقتي إنك تقول للرب يا رب فك الختوم اللي على الكتاب المقدس اللي مش قادر أعرفها وفهمها لي، وإن الموضوع مش مسؤولية جسيس، ده الموضوع اشتياق. إن عطش أحد فليقبل إلي ويشرب. فاللي هيعطش لكلمة الله الرب هيديله اشتياقه وهيفرح وهيتبسط وهيتغذى، لأنه ليس بالخبز وحده يحيى الإنسان بل بكل كلمة تخرج من فم الله. فيساعدنا الرب فعلا عشان نكون لو طلعنا بس بالحتة دي في الأول إن كلمة الله دي الرب عايز يعلمها له ويفهمها لي، وان اطرد من ذهني فكره ان الجسيس هو بس اللي المفروض يعرف، لكن اتعلم ان لقيت جسيس يعني بينورك اتعلم منه واستفيد منه وخد منه الكلام، وهتلاقي فيه تقدم في معرفه كلمه الله. خلينا يعني نسمح ترنيمه وبعد كده نرجع نكمل مره تانية. يا سيدي أنا بحبك أسجد أمام شخصك وأقدم لك حياتي وعمري تحت أمرك. يا سيدي أنا بحبك أسجد أمام شخصك وأقدم لك حياتي وعمري تحت أمرك. العبودية معاك حرية، والحرية من غيرك عبودية. العبودية معاك حرية، والحرية من غيرك عبودية. بتمسك بيك ده أنا روحي فيك، بتمسك بيك أنا روحي فيك، وهتف وأقول لك يا سيدي بحبك. يا سيدي أنا بحبك أسجد أمام شخصك وأقدم لك حياتي وعمري تحت أمرك. يا سيدي أنا بحبك أسجد أمام شخصك وأقدم لك حياتي وعمري تحت أمرك.
وتنادي عليا، قلبي يفرح بيك واشعر برضاك عليا. لما تقول يا ابني وتنادي عليا، قلبي يفرح بيك واشعر برضاك عليا. اجري عليك واقبل ايديك، اجري عليك واقبل ايديك، اغني واقول يا سيدي بحبك، يا سيدي انا بحبك. اسجد امام شخصك واقدم لك حياتي وعمري تحت امرك. يا سيدي انا بحبك، اسجد امام شخصك واقدم لك حياتي وعمري تحت امرك. بشوف غلاوتي في عينيك، يدوب قلبي فيك وهدفي إن أرضيك. لما انظر إليك بشوف غلاوتي في عينيك، يدوب قلبي فيك وهدفي إن أرضيك. يسبيني جمالك يغمرني حنانك، يسبيني جمالك يغمرني حنانك. دوما اقول لك يا سيدي بحبك، يا سيدي انا بحبك. اسجد امام شخصك واقدم لك حياتي وعمري تحت امرك. يا سيدي انا بحبك، اسجد امام شخصك واقدم لك حياتي وعمري تحت امرك. يا سيدي انا بحبك، اسجد امام شخصك واقدم لك حياتي وعمري تحت امرك. يا سيدي انا بحبك، اسجد امام شخصك. رجعنا لكم مرة تانية أحبائي المشاهدين، وبنكمل التفسير وبنشوف أن يقول الكتاب: فلم يستطيع أحد في السماء ولا على الأرض ولا تحت الأرض أن يفتح السفر ولا أن ينظر إليه. وهنا اتكلم هنا أن مفيش حد لا في السماء ولا على الأرض ولا تحت الأرض. في ثلاث حاجات: في السماء، على الأرض، تحت الأرض. محدش من اللي في السماء ولا اللي على الأرض ولا اللي تحت الأرض قدر يفتح السفر ده ويفك ختومه. مين هم اللي في السماء؟ مين هم اللي في الأرض؟ مين هم اللي تحت الأرض؟ أول حاجة نمسك اللي في السماء. طبعا شفنا لما يوحنا في 4 لما اتفتح الباب وشاف العرش، شاف كذا حاجة. شاف إن موجود فيه الحيوانات الأربعة، شاف إن موجود فيه الشيوخ 24، شاف في ملائكة تاني كتير موجودين حوالين العرش. كل دول اللي موجودين في حوالين العرش محدش منهم قدر يفك. يبقى دول بتوع السماء محدش قدر منهم يفك السفر. لكن مين بقى هم اللي على الأرض؟ لما نشوف اللي على الأرض دول هنشوف ان اللي على الأرض دول مفيش حد يعني غالي على قلب الرب أكتر من الكنيسة. فهم دول اللي على الأرض. لما نقرأ في أعمال الرسل 20:28، أعمال الرسل، وفي أصحاح 20 وفي عدد 28، يقول الكتاب: احترزوا إذا لأنفسكم
ولجميع الرعية التي أقامكم الروح القدس فيها أساقفة لترعوا كنيسة الله التي اقتناها بدمه. فإذا الكنيسة هنا غالية ليه؟ لأنها الثمن اللي اتدفع فيها غالي، مش عشان هي في ذاتها، لا، لكن ثمنها، لكن غلاوتها من ثمنها. فدم المسيح ده غالي وثمين، والدم ده هي الكنيسة اشترت بهذا الدم، فعشان كده هي غالية جدا على قلب الرب، لأن ثمنها غالي، والرب دفع الثمن. يعني شاف العذاب وشاف الويل وشاف الإهانة وشاف الاحتقار إلى آخره، زي ما احنا عارفين القصص دي، لكنه في نفس الوقت الكنيسة غالية على قلبه، عشان كده ما قدرش اللي في السماء يشوف، واللي على الأرض الكنيسة كمان ما قدرتش تشوف. طيب دول بالنسبه بقى مين اللي تحت الارض؟ يبقى شفنا السماء وشفنا الارض وشفنا الذين هم تحت الارض. تحت الارض بقى هم مين؟ احنا قلنا قبل كده لو ترجع للحلقات اللي فاتت، قلنا ان في حاجه اسمها الهاويه، ودي تحت الارض، والهاويه دي بتنقسم لقسمين، في الهادس وفي المكان اللي هو العذاب بالنسبه للاشرار. الهادس ده هو ده مكان الراحه اللي هو فيه النفوس، لأن يعني احنا عارفين ان الكتاب يقول في يوحنا 3 لم احد يصعد الى السماء الا الذي نزل من السماء الذي هو في السماء. فاللي هم اللي تحت دول القديسين، اللي هو منهم ابراهيم وموسى وكل القديسين وبطرس وبولس وكل دول، هنلاقيهم ان هم دول اللي موجودين بانفسهم تحت، ما قدروش برضو يفك هذا السفر. فزي ما شفنا، يمكن لما ترجع للحلقات اللي فاتت هتشوف الترتيب بتوع الهاوية دول، وان الانسان المؤمن لما بينتقل من هذه الارض في 3 حتت، في الروح، في النفس، في الجسد، وكل حتة موجودة. فالهاوية فيها النفس، الى ان تيجي بعد كده الرب بعد ما فدى ارواحنا هيجي يفدى اجسادنا، فتلبس هذه النفوس جسد تاني ممجد. حتى الانسان حتى لو كان مؤمن هاندكاب، يعني معاق ولا اي شيء، مش هيكون فيه الامور دي كلها، لانه هيكون جسد ممجد. وبعد كده الجسد بيلبس هذا النفس الممجد هذا، وبيكون بطبيعه تانية، طبيعه سماويه. طيب لما نقرا مثلا في رؤيا 5:13، نشوف آية في رؤيا 5:13 يقول الكتاب فيها: وكل خليقة مما في السماء وعلى الأرض وتحت الأرض وما على البحر وكل ما فيها سمعتها قائلة للجالس على العرش وللخروف البركة والكرامة والمجد والسلطان إلى أبد الآبدين. فهنا اتكلم هنا عن ان هم اللي هم تحت الارض، اللي هم موجودين في الهاويه دول. طيب بعد كده يقول الكتاب في العدد اللي بعده: فلم ولا تحت الارض ان يفك ولا ان ينظر اليه. ومعنى كلمه ينظر اليه يعني يفحص، يعني مفيش حد يقدر يفكه ولا حتى يبص له، يعني يفحص أحكام الله ويفحص ترتيبات الله ويناقش هذه الأمور. محدش يقدر يعمل كده، فده ليه الحكم وحده وليه السلطان لوحده وليه الأمور لوحده. عشان كده أنا عايز أقول حتة مهمة جدا. لما بتيجي احنا في الأيام دي أيام طبعا الكل متفق إن احنا في أيام أخيرة. طيب أيام أخيرة يعني الأمور جربت. الرب قال إن قبل ما أجي هتكون في أمور كتيرة صعبة، ولما نقرأ في متى 24 نلاقي مواضيع كبيرة، أمة تقوم على أمة ومجاعات وزلازل وأوبئة ولا آخر حاجات كتيرة. طيب إحنا بنشوف إن دي بدايات الأمور اللي بتحصل، وبعدين إحنا نقول أمين يا رب تعالى. طيب عايزين الرب يجي ومن غير الحاجات دي ما تحصل، وأول ما تحصل حاجة الحق يا رب، حوش يا رب، يا رب شوف. طب يعني تمشي كيف الامور دي مع بعضها؟ يعني لازم اكون برضه انا واعي، يعني كيف ان انا الرب قال قبل ما اجي هيحصل ده كله. طيب المفروض انا واعي بكلمه الله، يبقى اعرف ان في حاجات كتيره هتحصل، ولما هتحصل ما لابد ان يكون، ولما تحصل هي موجوده في السفر، وهو اللي هيفتح السفر، وهو اللي هيفك ختومه، وهو اللي هيسمح بكل امر هيحصل، هيدي تعليمات للملائكه وهيدي تعليمات بكل امر هيحصل. طيب هل الرب هو يعني اللي بيعمل الحاجات دي؟ لا، شر الإنسان هو اللي وصله إن يكون فيه الأمور دي. الناحية الثانية، أنا كمؤمن وإنت كمؤمن،
لما تحصل الحاجات دي انا مشغول ليه؟ يعني ايه اللي شاغلني واللي مزعلني وايه اللي مخليني يعني انا خايف؟ انت ايه ليه يعني؟ انت كده انت مش فاهم فكر الله. لانك انت لما تخاف من الاحداث اللي جايه والامور اللي تحصل يبقى انت مش فاهم ماشي ازاي. الكنيسه محفوظه في يد الرب ما دامت هي ماسكه في الرب ومتكله ومستخبيه ومحميه فيه، فالامور دي تحصل زي ما تحصل مش مشكله، وهتحصل. يعني مش لما اصلي واقول يا رب حوش يعني ربنا يحوش، ده برنامج لابد انه يحصل. شر الانسان على الارض هو اللي وصل ان الامور توصل بالشكل ده. الرب ما يعني ما كانش هو مش عايز يعمل كده. فحط الفكره دي والصوره بتاعتك في ايام نوح. الرب قال لنوح، قال له هيجيب طوفان. ليه هيجيب طوفان؟ ليه يا رب انت هتسمح بالطوفان؟ قال هسمح بالطوفان لان شر الانسان كان صعد امامي. الدنيا الشر ما فيش حد عايز يرجع للرب، فخليهم بقى هم اذا كانوا هم يعني حابين الطريق ده يتحملوا نتيجه اللي هيحصل، لان عدو الخير يعني بيبقى اللي هو المشتكي، وهم حبوا الطريق ده فهيحصل نتيجه ماشيهم في الطريق ده حاجات كتيره. وفعلا غرقوا وراحوا في الطوفان. لكن نوح لما دخل في الفلك ما هموش الطوفان. الطوفان كان بيجي الميه تيجي من فوق تيجي من تحت، قاعده تهز فيه وقاعده تمرجح فيه، وهو قاعد طبعا فاهم الامور كلها. حتى لما دخل الفلك هو عارف ان في طوفان جايه، لكن دخل الفلك وخلاص قاعد وعمل اللي ربنا امر بيه. عشان كده كان هو في فكر تاني غير فكر الناس، هو في برنامج عارف برنامج الله، فعشان كده هو مرتاح. فانا عايز اقول لك على حاجه، ما لابد ان يكون يعني هيحصل يعني هيحصل. فالفكره فيها ان هي فيها ايه؟ انا بحتمي في الرب، انا مش خايف لاني ممسوك في يد الرب، انا مش خايف لاني انا طلبت الرب ان يملك على حياتي، انا مش خايف لاني انا عارف ان في حاجات كتير هتحصل، فانا اقعد بس بتابع الاحداث ماشيه ازاي. لكن انا مش زي بتوع العالم اول ما تيجي حاجه يا رب حوش يا رب. طب ما تروح للرب وتستخبى فيه، ما تطلبه، ما تتولد ولاده جديده. لا عندي كده، لا انا جيت كده، طب خلاص براحتك، خليك براحتك مفيش مشكله. يعني هو الرب هيعمل لك ايه يعني؟ ما هو جاي لك ان في نجاه بس بطريقه ربنا مش بطريقتك انت ولا بطريقه الناس زي ما بيتعلم، بطريقه الرب زي ما قال في كلمه الله. ان ما اتولدتش ولاده جديده انت معرض لهذه الضربات. غير كده مفيش حاجه تنفعك، مفيش حاجه ابدا هتنفعك. لكن نعمه الله ومحبه الله تفضل مستمره مع الانسان، وبتطلب ان هو يدخل الى الفلك ويحتمي في هذا الفلك ويتولد ولاده جديده من الله، فيصبح ان هو ابن للرب، وبذلك يكون محمي من هذه الامور اللي هنخش فيها بعد كده وهنشوف فيها الصعوبات كتيره جدا. عشان كده يقول الكتاب ولا ان ينظر اليه، يعني مفيش حد يقدر يعني ينظر للامر ده ويفحص الامر ده. بعد كده في عدد 4 يقول الكتاب فصرت انا ابكي كثيرا، ده يوحنا، لانه لم يوجد احد مستحق ان يفتح السفر ويقراه ولا ان ينظر اليه. يوحنا طبعا شاف المنظر بكى. بتبكي ليه يا يوحنا؟ عنده اسباب كثيره للبكاء. اول حاجه، اولا يا رب انت دعيتني عشان اطلع فوق عشان اشوف وعشان اسجل. دلوقتي انا قدامي مشكله كبيره، ان انا شايف حاجه مش قادر ان انا اعرف اكتب ازاي، ده حاجه مكفوله ومش عارف يعني هكتب ايه. يعني كده الخدمه بتاعتي والدور بتاعي مش هقدر اقوم بيه. الناحيه الثانيه بكى لعظمه الله ولضآلة الانسان. فبكى، هو بكاؤه مش بكاء يعني ان هو زعلان، لكن كانت حاجات كتيره بتدور في ذهنه. اني شوف عظمه الله، شوف الحاجات العظيمه اللي في الرب، وشوف الانسان وضالته مفيش حد قدر يقترب لانه هو وحده له المجد. والناحيه الثانيه يوحنا عايز يعرف يكمل ازاي الموضوع بتاعه، فبدا ان هو يبكي ويقول بكى كثيرا، وكانه قاعد يقول انقذني يا رب من الموقف ده وتمم مقاصدك فيا. ابكي، بكى وبكى كثير كمان، لانه عايز يوصل للامر وعايز يعرف الامر وعايز ياخد الخدمه اللي ربنا اداها له ودعاه ليه عشان يكملها. قلبي من جوه ملتهب بالنسبه للموضوع ان هو يبكي. وبعد كده ما لقاش حد مستحق ان هو يفتح هذا السفر، فبكاءه اعتراف بعظمه الله، وهو عرف كمان حجم الانسان ده ضئيل جدا وبسيط جدا يعني. طيب، ولا أن يفتح السفر ويقرأه ولا أن ينظر إليه، بنفس الطريقة برضو اللي هو اتكلمنا بيها، إن عدم فحص
الامور اللي موجوده في قصد الله، ما حدش يقدر يقول له انت ماذا تفعل، او مكتوب ايه وانت عملت ايه، او ايه البرنامج. لا، ما حدش يقدر، في حدود يعني. فقال لي واحد من الشيوخ لا تبكي. جاء له واحد من الشيوخ. طبعا هنا موضوع الشيوخ ال24 طبعا اختلفوا في ناس في التفسير. في ناس قالت ان هم دول الكنيسه، وفي ناس قالت طبعا ده هم اللي قاموا مع الرب يسوع بعد ما قام من الاموات، وفي ناس يعني قالت دول مؤمنين العهد القديم. في حاجات كتيره، لكن انا عندي بالنسبه لي في كل تفسير من دول عندي الاسئله ليهم، ودرست دول ودرست دول بيقولوا ليه بيقولوا كده وليه بيقولوا كده وليه بيقولوا كده. لكن انا اقتناعي ان بعد ما البحث اللي بحثته ان ال24 شيوخ دول هم ملائكه. طبعا البعض لما قال ان ال24 شيوخ دول هم الكنيسه لانهم متسربلين بثياب بيض، فايه الثياب البيض ده؟ طبعا ده للكنيسه. لكن لما تروح لرؤيا 15 هتلاقي ان كان في 7 ملائكه ماسكين 7 جمات و7 ضربات، وفي نفس الوقت مكتوب عنهم لابسين البز الابيض ولابسين ابيض برضه. ولما تروح برضه الرؤيه 19 هتلاقي برضه نفس الكلام، ان في ملائكه كانت لابسه ابيض. فالبياض لما تلبس ابيض مش شرط يعني الملائكه. قالوا بعد كده ان دول ما ينفعوش يكونوا ملائكه لان الملائكه ارواح. وطبعا لما هم ملائكه ارواح ازاي يتكلم وشافهم اشعيا في اشعيا 6 ان هم دول لهم 6 اجنحه، 2 يغطوا وشهم و2 يغطوا رجليهم و2 بهم يطيروا. فدي حاجات يعني رمزيه، فما ناخدش الحته عشان يعني نقول ان الامر ان دول مثلا دول هم الكنيسه نبدا ناخد حتت. لكن هنشوف بعد كده يقول لك ان هم الكنيسه لان هم قالوا لانك ذبحت واشتريتنا. لكن لما نيجي عند كلمه اشتريتنا هنشوفها بعد كده ان في اليونانيه ما فيش ناء الضمير. فهي لما تيجي في الناس اللي بتعرف اليوناني كويس والناس اللي درست اليوناني كويس اتكلموا قالوا ان ما فيش ناء الضمير دي، فهي مكتوبه اشتريت مش اشتريتنا، اشتريت وجعلتهم كهنه لله. هنشوفها بعد كده لما هنيجي عندك. فاذا سواء كانوا ال24 شيخ دول هم الكنيسه او ال24 دول هم الملائكه، حسب انت ما تستنتج. لكن انا طبعا حسب ما انا قدرت اوصل وارتحت الامر ده، وبعد دراسه من حاجات كتيره ورد على كل اللي بيقول حاجه، طبعا بفكر في الامور ماشيه ازاي. فمش معقول ان واحد لما يجي واحد من الشيوخ دول وان هم لو كانوا من الكنيسه انه يقول له يا يوحنا ما تخافش وما تبكيش، ده اللي في موجود الاسد اللي خرج من سبط يهوذا هو اللي هيفك الموضوع. فاذا كان دول الكنيسه يبقى واحد من الكنيسه هيعلم يوحنا. طب يوحنا طلع يعمل ايه لما الرب قال له انا هوريك ما لابد ان يكون؟ اذا الرب معلم الكنيسه، طب وهو يوحنا مش من ضمن الكنيسه؟ ففي حاجات كتيره وفي اسئله كتيره في الموضوع ده. لكن انا هتكلم على اساس ان ال24 شيخ دول هم ارواح ملائكيه، ودول كان ليهم دور، وفي كمان ان الارواح الملائكه ليهم ترتيب وليهم رتب وليهم خدمات مختلفه وهنتكلم فيها برضو. فهنشوف ان حتى ال4 حيوانات اللي موجودين جنب العرش هم اقرب الى الله من ال24. الناحيه الثانيه لما نشوف ان ال24 دول جالسين على عروش والرب موجود عن يمين العظمه كخروف مسبوح قائم. فمش معقول يكون المسيح خروف مسبوح قائم والكنيسه تبقى قاعده على العروش. يعني في حاجات كتيره، بس هو الفكره هنا ان ال24 هم ارواح ملائكيه، وهم دول اليوم هنشوفهم بعد كده خدمتهم. عشان كده جاء واحد منهم وقال ليوحنا ايه؟ فقال واحد من الشيوخ لا تبكي. ليه؟ قال له الحيره بتاعتك يعني اتحلت. الموضوع اللي انت بتفكر فيه يعني ليه حل في ايه؟ هو ذا قد غلب الاسد الذي من سبط يهوذا اصل داود ليفتح السفر ويفك ختومه ال7. هو ده اللي غلب، وهو ده اللي ليه حق ان هو يعني يفتح هذه الختوم. عشان كده الكتاب قال لحد يقدر يفتح السفر ولا حد يقدر يقراه ولا حد ينظر اليه. 3 حاجات ما فيش واحد قدر يعمل واحدة منهم. لا في واحد قدر ان هو يفتح، لا في واحد قدر ان هو يقرا، لا في واحد قدر ان هو ينظر. فال3 حاجات ما حدش قدر عليهم. لكن الملاك جاء قال ليوحنا قال له ما تخافش، لان اللي هيقدر على ال3 دول هو واحد بس، وهو الرب يسوع المسيح الخروف المذبوح.
عشان كده نشوف الملائكة هنا إيه الخدمة بتاعتهم. نروح مثلا لرؤية 6:1 نشوف الموضوع بتاع الملائكة. لما نروح رؤية 6:1، رؤية 6:1 يقول ونظرت لما فتح الخروف واحدا من الختوم السبع، وسمعت واحد من الأربع الحيوانات قائلا كصوت رعد هلم وانظر. يبقى إذن الملاك هنا فوق هياخدوا يوحنا في كذا منظر، وهنشوفها في كذا حاجة، انه هياخدوا يوحنا يقول له تعالى بص يا يوحنا، شوف يا يوحنا الحتة دي، بص على الحتة دي. ده دور الملائكة، رياح عتيدة أن تخدم المؤمنين، ليهم كمان خدمة بالنسبة لنا احنا كمؤمنين. نشوف 3 برضه، عدد 3 ولما فتح الختم الثاني سمعت الحيوان الثاني قائلا هلم وانظر. يبقى في برضه حيوان تاني او ملاك تاني. الملاك الاولاني خلص مهمته، جه مسكوا الملاك التاني ورى له حاجه تانيه. نشوف كمان في عدد 5 ولما فتح الختم الثالث سمعت الحيوان الثالث قائلا هلم وانظر. اذا الملاك التاني خلص مهمته، جاء الملاك الثالث او الحيوان الثالث ورى يوحنا الحاجة الثانية. وفي عدد 7 آخر حاجة ولما فتح الختم الرابع سمعت صوت الحيوان الرابع قائلا هلم وانظر. إذن الملائكة دي ليها أدوار وليها خدمة، وكل واحد ليه دور وفي نظام. ده عرش الله، في نظام وفي ترتيب، كل واحد عارف دوره هيعمل ايه، واللي بيخلص دوره بيجي في مكانه وبيسبح الرب، ويجي الدور اللي بعديه للملاك التاني والحيوان التاني. ففي نظام. فمن ضمن الحاجات اللي اتكلم عنها انه هو قال له لا تبكي. اللي يفك السفر بقى هو الرب يسوع. طيب نقرا في يوحنا 16:33 نشوف ليه. يوحنا 16 في عدد 33 يقول الكتاب كما كلمتكم بهذا ليكون لكم في سلام، في العالم سيكون لكم ضيق ولكن ثقوا انا قد غلبت العالم. ليه المسيح هو اللي يفك؟ لانه قد غلب العالم. متى 28:18، متى 28 وفي عدد 18 يقول الكتاب فيها فتقدم يسوع وكلمهم قائلا دفع الي كل سلطان في السماء وعلى الارض. يبقى ده هو صاحب السلطان. ليه هيفتح الختوم؟ لان هو صاحب السلطان. اذا هو الغالب، هو اصل داود. نقرا في رؤيا 22:16، شوف برضو ايه تانية، رؤيا 22 وفي عدد 16 أنا يسوع أرسلت ملاكي لأشهد لكم بهذه الأمور عن الكنائس، أنا أصل وذرية داود كوكب الصبح المنير. فهو أصل داود. متى 21:9، متى 21 وفي عدد 9 يقول الكتاب فيها والجموع الذين تقدموا والذين تابعوه كانوا يصرخون قائلين وصلنا لابن داود مبارك الآتي باسم الرب، وصلنا في الأعالي. فده اللي من حقه أصل داود إنه هو يعني يفك هذا السفر. في مرقس 10:47 طبعا في آيات كتيرة، لكن أنا برضو يعني ليه بدعم كلامي بالآيات؟ عشان نبقى يعني اللي بيتقال بدلائل كتابية. يعني 10:47 يقول الكتاب فيها فلما سمع انه يسوع الناصري ابتدى يصرخ ويقول يا يسوع ابن داود ارحمني. ده كان طبعا عن الاعمى، انه سمع انه ده ابن داود وامن ان هو ده ابن داود، فبدا يقول له ارحمني. بعد كده يقول الكتاب انه لما نقرا باقي الاصحاح فقال لي واحد من الشيوخ لا تبكي، اصل داود ليفتح السفر ويفك ختومه. فهو ده وحده اللي يقدر يفتح السفر ويقدر ان هو يفك الختوم بتاعته عشان يوري يوحنا اللي موجود. في عدد 6 يقول الكتاب ورأيت إذ في وسط العرش والحيوانات الأربعة وفي وسط الشيوخ خروف قائم كأنه مذبوح له 7 قرون و7 أعين، هي 7 أرواح الله المرسلة إلى كل الأرض. فهو شاف هنا في وسط العرش الحيوانات الأربعة وفي وسط الشيوخ خروف قائم كأنه مذبوح. ويعني كأنه مذبوح، المسيح مات وجاء من الموت لكن محتفظ بعلامات الجروح بتاعته.
فمكان المسامير في ايديه وفي رجليه وفي جنبه كدليل ان هو يعني كان مات وعاش وقام من الاموات. فده هيبقى موجود الجروحات دي والعلامات بتاعه الموت دي لسببين. اول سبب، المؤمنين لما هتشوف هذه الجراحات هتعظم الرب وهتعظم النعمة الغنية اللي الرب عمله علشاني وعلشانك، فهتبقى سبب يعني لما نشوف المنظر ده قلوبنا هتولع. الناحية التانية، لما الأشرار يشوفوا الأمر ده بعد كده هيندموا ندم غير عادي، لأنهم رفضوا هذا الإله المجروح المنبوذ اللي كانوا شايفينه إن هو ضعيف. هيبكوا هيولولوا لما يشوفوا ان يقول ده فعلا دي كانت حقيقه، لكن احنا ما صدقناش الامر وتبعدنا عن هذا الامر. عشان كده يوحنا لما قال هذا الكتاب شاف في وسط العرش والحيوانات الاربعه في وسط الشيوخ خروف قائم كانه مذبوح. دي اول حاجه. بعد كده يقول الكتاب، يعني اخلص العدد بتاع 6 ده، له 7 قرون. وله 7 قرون نعرف هنا ان القرن هو قوه، فلما يكون قرن قوه، لما يكون 7 قرون يعني كمال القوه. يعني لما بيكون في ملك هو ملك الملوك، لما بيكون في قوي هو اقوى من الكل. فكلمه 7 بتشير الى الكمال اللي ما فيش بعده تاني. فعشان كده يقول الكتاب ان هو المسيح كموجود وسط في العرش بين دول، هو ده مكان الرب، انه يكون موجود في الوسط. ان اجتمع 2 أو 3 باسمي فهناك اكون في وسطهم. مكان المسيح في الوسط. لو قرينا في مثلا متى 18:20 نشوف آية متى 18:20 يقول الكتاب فيها 18 وفي عدد 20: لأنه حينما اجتمع 2 أو 3 باسمي فهناك أكون في وسطهم. نفس الآية. يوحنا 19:18 يوحنا في أصحاح 19 وفي عدد 18 يقول الكتاب: حيث صلبوه وصلبوا 2 آخرين معه من هنا ومن هناك ويسوع في الوسط. فهو ده مكان الرب يسوع، إن هو يكون في الوسط. أول مرة نشوف فيها إن المسيح كالخروف المذبوح نشوفه في يوحنا 1:29. لو قرينا يوحنا 1 وفي عدد 29 يقول الكتاب فيها: وفي الغد نظر يوحنا يسوع مقبلا إليه فقال: هوذا حمل الله الذي يرفع خطية العالم. لو شفنا في تكوين 49 وعدد 9، آخر آية نشوفها، تكوين في 49 وفي عدد 9 يقول الكتاب فيها: يهوذا جرو أسد من فريسة صعدت يا ابني، جسى وربط كأسد وكلبو من ينهضه. في تكوين 49 وفي عدد 9. فإذا هنا الامر ان بين الفرق بين الخروف والحمل. الخروف يقدر ان هو يعني ينطح او يدافع عن نفسه او يعمل حاجه، الحمل ما يقدرش يدافع عن نفسه. عشان كده الخروف قائم ومش جالس. في آية في أعمال 7:55 نشوفها مع بعضينا. أعمال 7 وفي عدد 55 يقول فيها الكتاب هذه الكلمات: أما هو فشخص إلى السماء وهو ممتلئ من الروح فرأى مجد الله ويسوع قائما عن يمين الله. وده طبعا عارفينه اللي هو استفانوس لما اترجم شاف إن المسيح قائم عن يمين الله. طيب إذن هنا وصلنا إلى الحاجة اللي هي فيها بنختم بها كلامنا في الآية اللي هي كانت موجودة في عدد 6، إني شاف له 7 قرون، وقلنا القرون هي القوة. 7 أعين، هنتكلم بعد كده 7 أعين اللي هي 7 أرواح الله المرسلة إلى كل الأرض. هنكملها في الحلقة الجاية، وأترككم في رعاية الرب يكون معاكم. سلام الرب معاكم.
Jesus has come back.